لاحقها من البيت البيت ويقول لها اعطيني بوسة، لاحقها من البيت البيت ويقول لها اعطيني بوسة، يا والحالي. My God. بسبوس عاشق بسة ويقول لها اعطيني بوسة، بسبوس عاشق بسة ويقول لها اعطيني بوسة. وشتي مسطيه حتى كلشي موجود. اش غندير معاك كاع؟ غتبيني لي هذيك الترماحه ديالك موجود. هو دابا ما فهمتش، ما عندي ما ندير بهذاك التخربيق دابا. هذا هو انا انت بغيت نمشي معاك ندير معاك شي plan، ولكن انت دوك البلانات اللي غنمشي نديرهم معاك ما عندي ما ندير بيهم، تنديرهم انا في الواقع. غتقولي لي نشنق انا بيدي، والله ما نقدر. هانتي تنهضر معاك بال vrai. قبيلة قلت لك نمشي معاك ندير معاك اي حاجة، oui متفق معاك ندير معاك اي حاجة، الدنيا هانيه. ولكن دابا كي غندير انا؟ ما تنكفتش بيدي، ما تنشنقوش، ما تنقش، ما تنفرحش القريد بصباعي وبيدي. وديك اسم الله زيد، يلا ها هي impossible. كي غندير؟ غتبقاي تباني ليا تي انا ما نبانش لك بعدا، ولا نبين الترماحه ولا الحنكاليس ديالي، تبيني ليا انت الفشلوق ديالك بيكيني. ودابا هذاك الشيء موجود عندنا حنا، اش غندير به؟ غندي غدونوب. سير عند شي واحد كفات مبلي. دابا الشيء دابا هاتي غتبيني لي، وكاين ما احسن منك هنا، كاين ما احسن منك هنا، وما كاين ما احسن منك في الشبكة كاع. وشتي باقا غافله، ورا الفورمة ديالك ما غتكونش ساويه بحال الفورمة دابا ولات مدروسة. شتي غتكوني مانكان. يلا وانا غنبقى نشوف لك في هذيك القزيبه، طاف من هنا وغنعيشوا هذاك الحلم، طاف من هنا وانا ما غندير معاك حتى حاجة. راه قسمت لك بالله بفمي بالله. زيد وهذا بينتي لي القزيبه ديالك، شنو غندير après؟ خاصني نتلاقى معاك وانتي في قرطه خدنا وانا هنا في كازا، وغندير لراسي المشاكل. واخا تكوني كاع تا بنت كازا، باش ندخلك انا خصني ندخل شي وحده اللي تكون شكال tranquille، حيت انا عندي مسؤولية نولي ديال راسي. واش انا دمدومه اختي؟ اللهم بلاش بناقش، انا بناقص ما الزبل هذا كامل. علاش غتجي عندي؟ والله ما تنقرا لك شي قلوش. دابا غتبقاي تعمي ديال امي بودا منبود. غادي ندعيك دعي قحبة امك، دير سيري تقودي نادي قحبة امك. ها قلت لك ما ندير معاك والو. واش هذيك القزيبه غتوري لي ولا الدوري، وانا راه عارف تنحافظ la femme.